كان في مرة مهندس عمل كوبري وصممه علشان يشيل حمولة 2000 طن، وفعلا نفذ التصميم وكان كويس جدا. وجه يوم الافتتاح وبدأت العربيات تطلع على الكوبري، قعد الكوبري يصرخ ويقول الحقوني الحقوني هقع، انا مش قادر على الحمولة دي، اللي هي طبعا كانت 100 طن في الاول. ولكن المهندس بيقول له ما تخافش، انا اللي عملتك وانا عارف حمولتك، لسه بدري. وابتدت تزيد الحمولة من 100 طن ل 200 500 1000 1500 طن، وكوبري مستغرب جدا انه قادر يتحمل الوزن ده ولسه ما وقعش. وزادت الحمولة 1700 1800 طن، وبرضه الكوبري ما حصلوش حاجة. وساعتها فكر الكوبري وقال المهندس بتاعي بيحبني جدا وهو اللي عملني وهو عارف حمولتي، واكيد مش هيسمح باي حمولة اكبر مني لانه عاوز يستخدمني مش يهدني. احنا كمان اوقات كتير بنقول ان ربنا مزود علينا الحمل واننا خلاص مش قادرين، لكن كون واثق ان الرب عارف حمولتك ومش هيديك اكتر منها لانه بيحبك وعايز يبنيك ويستخدمك. مش هيعمل كده قبل ما يوريك امكانياتك وامكانياته فيك. ولازم نصلي ان ربنا يدينا القدرة على فهم الكلام ده كويس قوي.